اسكت، شب. شبيهم وياك؟ اسكت، وخر. وخر عنه، وخر عنه، وخر عنه، خلي. انت وخر ابو شعرات، شعرات جمال. انت بلد من يا ولد؟ انت مربى؟ انت من الشارع؟ وخرينك، لا تضحك، لا اقوم اكسر راسك. تعبتوه انتم يا الوقتين يمه. خليه يبعدون عنا شوي. وخر عنه، لا. لا تضحك وراك، اسكت، شرف شب. ايش دب البطل، دب البطل، وخل الموبايل. يلا، تربية شي، اخلاقية شي، لا تتاي لا تتاي. تشوف ناظم المغمد يضربه ابرش. هو عبد الملك يروح عليه. شوف. جيبوا المضمد، انت تشوفه هسه ميت. تعال، اعصابه راحت، حتى راح راسه. تدري شلون؟ هسه اقوم انهيك، ترى اقوم اطلع قلبك قدام صدقين. يعني يضربوه كبره وبعد بعد ما تقدر تسوي. اسكت. عشان يضربوه كبره. اسكت، تربية ساقطة. راح يجيبون المضمد عليك. اسكت، اسكت. انت مطبق العمليه؟ من طبقت العمليه؟ ايش كنت اللخ؟ ايش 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 ايش؟ ولا كلمة اسمع منك، ترى اقص رقبتك قاصر. اسكت، تربية سز اخلاق. وحره هدا. وخر موبايلك لو جاء طشرة على راسك. وخر خريانك، لا طشرة على خريانك. هذا منو؟ صدقت، روح على رجلك، ترى انت ورجلك اذبحك. هو على اخلاق ماكو، تربية شز. ابراهيم، لا تضحك، اكسر راسك انت وعمر. راح يقوم يرجع في راسك. ماما، ايش بيها رجال؟ الله. اسكت بابا، كافي. الله الخالق، الله الخالق. عن ابوك لو بدأت تضحك. كان اسكت، اقسم حلقك بتيب وكل خرا واسكت. والله ما ابكي ولا رضيت. كان وخر ايدك، وخر ايدك. انت اخرب الموبايل وكسر على راسك، والله الوريتك اطقها طق. طيب رجليك. كان راح اسوي لك زرع يا اخوي، هاي عظم مالك الدور الطبيعي، اسوي لك يا زرع. شفت العظم مالك انت؟ شفت؟ لا يعني. شوف، شفتها؟ اسوي لك اياها الدكتور عملية، يطلع لك اياها. شفتها؟ ماما، ماما، ما.